ما تعصبوش غير بصح قلنا لكم حنا عندنا اهلا تبارك الله اسبانيا. هادو اللي كيحكمونا خصنا غير بشويه غير بشويه غير نبرد الذاتي باش نفهموهم. الا تعصبنا غنتسطاو. اهلا ميلانو تبارك الله على لمياء. قلت لكم اسموها الخوت باش تفهموا شنو كاين. دكتور خصنا نمنعوا السواعدي يدخلوا المغرب بيان سور، ودابا نجريو عليهم طنجه ان شاء الله. لا تنجريو على هاد الارهابي من هنا يجيك الله التيسير. غير واحد غير نبداو باخر خبر ياك. قال لك اسيدي البوليس غادي يبدلوا الحوايج. شوف اخوتي المغاربه، السبيطارات ما كاينش، كلشي مهرس، الفيديوهات الناس كتشكى ما كاين والو، الحموشي كيبان له غير بالسليبات والسوتيانات البوليس. فوالا هذا هو اللي الشيء المغرب ديالنا كيدير، يعني السيبه في البلاد السيبه. راك شفتوا الهند كيدوروا البوليس ديال المغرب غير بالشرط، الشرط كيدور وما كاين حتى مشكل. حنا خصو يكون البوليس يدير بحال هكا، سي بسيكولوجيك، لان واحد قال عنده الحق. واحد المخازني قال لك المخازنيه عندهم التوني ديالو هذه 1000 عام، لا ما يبدلوهاش، لان البوليس هما اللي البوليس داير انقلاب في المغرب، راه قلنا لكم ماشي تفهموا هذه. دونك البوليس سي بسيكولوجيك، ديما كيقول لك البوليس هما رجال المغرب، هما رجال المغرب. البوليس حمار حاشاك كيضربوا البنات في الزنقه وكيقول لك هما رجال، زعما العسكريين اللي في الصحراء ماشي راجلات. قلت لك هذا الشيء سي بسيكولوجيك. دابا البوليس رزقنا كامل كيديوها البوليس والجدرميه وقروا الدوله طريق زعير. هذا هو رزقكم اخوتي المغاربه على داكشي. والديكم كيمشيو للسبيطار ما كيلقاو والو، ها ما حصلوا. دونك دار واحد الصفقه. انا من حقي كطبيب عسكري نعرف الصفقه مع من دارت اكثر من مليون درهم. مع من درتو الصفقه البوليس. شكون الخياط، شكون الشركه اللي صوبت لكم لي طوني، شكون مولاها؟ ياك ما جاي من القصر، قصر كبير تقارن قصر كبير وقصر صغير. مول الشركه ومولات الشركه شكون هي؟ الخياط شكون هو؟ الفلوس شحال عطيتو الفلوس؟ فين هما؟ جبدنا الوراق نشوفوا. لان تقدر تكون مليون درهم ولكن داكشي تقام عليكم 30,000 فرنك وانت باقي درتو بالجيب. المجرمين الشفاره. دونك ما تضحكوش علينا وشرحوا لينا كيفاش. بغينا نعرفوا شكون الشركه مع من درتو الصفقه. من حقنا ياك. وشحال ديال الفلوس تمت الصفقه وعلاش وكي درتو ليها وشكون اللي سينيا ومين جبتو داكشي وعلاش السبيطار ما فيهاش البيتادين وانتم كتفكروا في سليبات البوليس ديالكم. ديجا داك الفصاله ديال البوليسيات ديالكم بحال الماريوات كي غدير هادي تصاوب ليها سليب ولا سوتيان. انت خصك تشدها كلهم كاري، كلكم مخربجين، كلكم دونك من حقنا نعرفوا هادشي ياك. شو داك اونتر بارونتيز لاغريسيون ديال ديك البنيته مسكينه في المدرسه. شو داك يعني هادشي اللي وقع في المجتمع مهم الخوت. ما كناش كنسمعوهم شحال هادي. صديق كنعرفوا جوج دراري صغار غيتضاربوا، دابا ضربني نضربك ما كاين مشكل، البنات غيتناتفوا، ولكن هادي عندها شدت ليسبري كريمينال، شدت الرازوار دارتو هنا وضرباتها ضربه كبيره. دونك يعني غير كنهضروا كيفاش المجتمع يعني وصل لواحد الدرجه. هادشي فايق التربيه، ماشي غير التربيه، كاين حوايج اخرين بلوس كو سا. باسكو التربيه ديما خص تكون تابعه شي حاجه، ماشي كتلقى الام في جهه والوالد في جهه والبنت كي غادي تربى. وكومون ديستانغي لي كاركتيرستيك بسيكياتريك، لي سيم بسيكياتريك عند الدراري صغار بحال هادي عندها الرازوار كتضرب به وعندها في عمرها 11 عام. كيف تكون هادي؟ فهمتي؟ وكيفاش غادي نربيوها وكيفاش غادي نداويوها وشنو هو الحل؟ واش غتصيفط للحبس دي مينور باش غادي تصاوبها تخرج قتاله اكثر وكومون فاليدي وكيفاش بزاف الحوايج. ولكن رزقنا باللي غنديروا هادشي. الحموشي كيشري سليبات البوليس. هادشي ديال سليبات البوليس بحال طواليت حاشاكم ديال البرلمان، سي لا ميم شوز. غير باش تعرفوا السرقه فين هي. حنا الاطباء جراو علينا شي يحكي حماق، شي بغا يتسطى، شي بداو كيقتل راسو ولاد الحرام باش البوليسي الكلب يكون عنده السليب مزيان والاخرى دايره السوتيان. انا كنت تما والله العظيم الا ديك الخنشه ديال السكر ديال الطحين منا نفصل لوالدي باباهم سليبات ولصقوا ليهم وخرج للزنقه. باسكو هادشي ما عنده ثمن، سي فريمون سا. المهم خوتنا المغاربه حنا كنهضروا، ولكن هادشي باش علاش والديكم كيموتوا في السبيطارات وما كتلقاو والو. هادشي راه كيتفضح، دابا هادشي بدا كيتفضح. تري بيان. الو الحموشي كيبان له غير بالسليبات والسوتيانات البوليس. فوالا هذا هو اللي الشيء المغرب ديالنا كيدير، يعني السيبه في البلاد السيبه. راك شفتوا الهند كيدوروا البوليس ديال المغرب غير بالشرط
الشرط كيدور وما كاين حتى مشكل. حنا خصو يكون بوليس يدير بحال هكا، سي بسيكولوجيك، لان واحد قال عنده الحق. واحد المخازني قال لك المخازنيه عندهم التوني ديالو هذه 1000 عام، لا ما يبدلوهاش، لان البوليس هما اللي البوليس داير انقلاب في المغرب، راه قلنا لكم ماشي تفهموا هذه. دونك البوليس سي بسيكولوجيك، ديما كيقولش البوليس هما رجال المغرب، هما رجال المغرب، البوليس راه حمار حاشاك كيضربوا البنات في الزنقه وكيقول لك هما رجال، زعما العسكريين اللي في الصحراء ماشي راجلات. قلت لك هادشي سي بسيكولوجيك. دابا البوليس رزقنا ما تعصبوش غير بالسخط. قلنا لكم حنا عندنا الان تبارك الله اسباني، هادو اللي كيحكمونا خصنا غير بشويه غير البراد الذاتي باش نفهموهم. الا تعصبنا غنتسطاو. ميلانو تبارك الله على لمياء. قلت لكم اسموها الخوت باش تفهموا شنو كاين. دكتور خصنا نمنعوا السواعدي يدخلوا المغرب بيان سور، ودابا نجريو عليهم طنجه ان شاء الله، لا تنجريو على هاد الارهابي من هنا يجيك الله التيسير. غير واحد، غير نبداو باخر خبر. ياك قال لك اسيدي البوليس غادي يبدلوا الحوايج. شوف اخوتي المغاربه، السبيطارات ما كاينش، كلشي مهرس، الفيديوهات الناس كتشكى ما كاين والو. صح شفتوا داك يعني هادشي اللي وقع في المجتمع مهم الخوت، ما كناش كنسمعوهم شحال هادي. صديق كنعرفوا جوج دراري صغار غيتضاربوا، دابا ضربني نضربك ما كاين مشكل، البنات غيتناتفوا، ولكن هادي عندها شدت ليسبري كريمينال، شدت الرازوار دارتو هنا وضرباتها ضربه كبيره. دونك يعني غير كنهضروا كيفاش المجتمع يعني وصل لواحد الدرجه. هادشي فايق التربيه، ماشي غير التربيه، كاين حوايج اخرين بلوس كو سا، باسكو التربيه ديما خص تكون تابعه شي حاجه، ماشي كتلقى الام في جهه والوالد في جهه والبنت كي غادي تربى. وكومون ديستانغي لي كاركتيرستيك بسيكياتريك لي سيمبسيك، وانت باقي درتو بالجيل المجرمين الشفاره. دونك ما تضحكوش علينا وشرحوا لينا كيفاش. بغينا نعرفوا شكون الشركه مع من درتو السرقه، من حقنا ياك، وشحال ديال الفلوس تمت الصفقه وعلاش وكي درتو ليها وشكون اللي سينيا ومين جبتو داكشي، وعلاش السبيطار ما فيهاش البيتادين وانتم كتفكروا في سليبات البوليس ديالكم. ديجا داك الفصالة ديال البوليسيات ديالكم بحال الماريوات، كي غدير هادي تصاوب ليها السليب ولا شتو، يعني خصك تشدها كلهم كاري، كلكم مخربجين، كلكم دونك من حقنا نعرفوا هادشي ياك. شو داك اونتر بارونتيز لاغريسيون ديال ديك البنيته مسكينه في المدرسه، رزقنا كامل كيديوها البوليس والجدرميه وقرود الدوله طريق زعير. هذا هو رزقكم اخوتي المغاربه على داكشي. والديكم كيمشيو للسبيطار ما كيلقاو والو، ها ما حصلوا. دونك دار واحد الصفقه، انا من حقي كطبيب عسكري نعرف الصفقه مع من دارت اكثر من مليون درهم، مع من درتو الصفقه البوليس. شكون الخياط، شكون الشركه اللي صوبت لكم لي طوني، شكون مولاها، ياك ما جاي من القصر الكبير تقارن القصر الكبير والقصر الصغير. مول الشركه ومولات الشركه شكون هي، الخياط شكون هو، الفلوس شحال عطيتو الفلوس، فين هما، جبدنا الوراق نشوفوا، لان تقدر تكون مليون درهم ولكن داكشي تقام عليكم 30,000 فرنك.